Salam alaikum, bonjour, Saha Aidkom. Je sais que je suis en retard, mais bon, le ramadan n'a pas été vraiment facile. Mais bon, Darka fait Ramadan, Inch'Allah, je suis de retour. Donc, pendant ce temps, وقت وين كنت أنا غايب, j'ai fait un petit saut, enfin, j'ai un petit peu visité ce qui s'était un petit peu raconté à droite et à gauche. واش لاحظت donc c'est toujours les mêmes personnes, toujours les mêmes escrocs qui abusent des gens qui ne comprennent pas parfaitement le français. Donc قاعدين يستغلوا في الضعف تاع الانسان في اللغه الفرنسويه باش يفسروا هما قوانين تاع فرنسا. اول حاجه الشيء اللي خلاني عاودت رجعت خاطر ماش راني بالتقريب جي ايديتي حوالي واحد 90 فيديو. 90 فيديو على واش حكينا على الارتيكل 30-3، حكينا على الارتيكل 23-6، حكينا على الارتيكل 21-14، حكينا على الارتيكل 47. دونك واش لقيت à droite et à gauche لقيت اخرين ce sont des gens qui n'ont aucun diplôme, aucune formation juridique، حتى من القرايه تاعو ناقص باش ما نقولش ضعيف طول. إنسان باش يكتب مثلا لهنا sur cette vidéo on va mettre les points sur les i en ce qui concerne l'article 30 et qui selon les cas ainsi que des preuves. إنسان ما يعرفش يكتب preuve، إنسان اللي يخدم في الجنسية يقول جيب لي لا preuve تاع الجنسية. لا preuve أنا عارفين باللي تكتب PREUVES، هو راح كتبها PROU proof. دونك إنسان preuve يكتبها لك proof، لهنا يعطيلك خبر على يعني على المستوى. الناس هادو راني نقول لكم ما عندهم حتى مستوى. ce sont des gens اللي قاعدين يبروفيتيو من لو فيد، بروفيتيو من الفرق في الجزائر. على خاطر ما حنا لهنا في الجزائر ما كانش شكون اللي يوقف اللي يقدر يوقف، سواء يكونوا دي افوكا الجيريان ولا يكونوا دي زيكريفان بوبليك. ولا باش تولي اكريفان بوبليك في الجزائر واش لازم لك؟ ما لازم لك حتى ديبلوم. تروح عند المير هم فهموني قال لك كي تحب دير اكريفان بوبليك سهله، تروح قال لك انا نحب نكتب براوات كلشي يعطيولك ورقه. تسمى انسان حتى ولو كان نيفو سيزيام يحب يدير اكريفان بوبليك يقدر يديرها. بون تاع اكريفان بوبليك معليش تقدر ديرها. علاش؟ حنا رانا عارفين باللي لا جينيراسيون تاعنا ناس اللي قراو بكري بيلانغ. الجزائر كانت تقرا كانوا سكون ابل لي ماتيير سيانتيفيك ماتيليم وكل هادو كل كانوا يقراوها بالفرنسي. تروحوا تشوفوا الناس اللي فايتين 60 سنه كامل تلقاوهم سي دي بيلانغ. تشوفوا لا نوفيل جينيراسيون هادو قراوهم بالعربيه حتى للباك. انا صغليت جاوني اخرين دي زيتوديون يقرا طول حياته بالعربيه وبعد كي يلحق الجامعه يبعثوه يروح يدير طبيب بالفرنساويه وهو، ولا يروح يدير دونتيست، ولا يروح يقرا على الانرجي نوكليير اكسيتيرا وهو موش متحكم في اللغه. دونك يعني درت لكم ان بوتي ريزومي برك بارابور لا كومبيتونس تاع الناس هادو اللي راهم محلين بيروات عبر الجزائر كامله وعبر المروك وعبر تونس وكلش. كيما شغل جات هكاك ستون فاغ، كيما واحد الوقت اخي كل متر تلقى كوشه. ناس مشات قالك الكوشه فيها صور ديال الله، حلو 20 كوشه بدون احترام يعني تاع القانون اللي يقول باللي هاد لي كوميرس هادو باش يوليو باش ما يكوليوش بعضهم لازم كل كارتيه فيها سكون ابل ان كايي دو شارج. حنا لهنا مازال في الجزائر مازال ما وصلناش الوقت وين يكون ان كاي دو شارج مثلا بارابور لي زيكريفان بوبليك. لي زيكريفان بوبليك هادو ما فيهم حتى كاي دو شارج ولا حاجه
اللي تثبت باللي ان فري اكريفان بوبليك كيما فرنسا باش انسان يدير اكريفان بوبليك لازم يكون باك بلس 5. هنا نيفو سيزيام يدير لك اكريفان بوبليك وما يعرفش يكتب ويبقاو يغلطوا في الناس، هما الهدف تاعهم الصوارد. دونك يدير لك هذاك ليسبوار في قلبك على اساس باللي هو لا كان الوزير ولا كان لو بول دو لا ناسيوناليتي ما حبوش يمدولك الجنسيه، هو اللي راح يجيبها لك. مالا اليوم راني جي ديسيدي يعني باش ندير لكم هاد لو بوتي سبيتش هذا بارابور لهاد الشيء هذا اللي راه صاير يعني وكسرين الكذوبات بارابور لارتيكل 30-3. L'article 30-3 واش يقول؟ يقول بوسيسيون ديتا موش تاع الانسان اللي طلب الجنسيه، يطلبوا لا بوسيسيون ديتا تاع الانسان. مثلا موك ولا باباك عنده سي ان اف صاي سي بون يلي فرونسي، وطلبت انت سي ان اف بارابور لموك ولا لباباك، عاودوا رجعوا لك لارتيكل 30-3. كي رجعوا لك لارتيكل 30-3 ما يقدروش يطبقوها عليك مادام موك وباباك عندهم سكون ابل لو سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز. يقول لك لارتيكل 30-3 وقت يطبقوه كي يعود لو دوموندور اي لاسوندون. لاسوندون المعنى تاعها باباه ولا مو. L'ascendant dont il tient la nationalité. Non pas la possession des temps باش هذيك الساعة يطبقوا عليه المادة 30-3 مع 23-6 هذه تبع العدالة يخرجوا الجوجمون باللي راك خسرت الجنسية. ولكن مادام مواليك عندهم سي ان اف ما يقدروش يطبقوها عليك. هذيك النهار الأول كي يبعثوها لك من لو بول دو لا ناسيوناليتي، هذاك اللي بعثها لك لو غريفيي او موش جوج بلوتو لو غريفيي هو اللي يمد لك السي ان اف. بصح كي يرفز لك السي ان اف تقدر تطعن عند الجوج، هو يعطي لك السي ان اف، هو اللي راح يمد امر للغريفيي باش يمد لك السي ان اف، والغريفيي ما عنده ما يدير. هذه لازم، هذه يفو كو فو ساشي. هذه من النقطة الأولى. النقطة الثانية لقيت باللي هم قاعدين يغلطوا فيكم. لكن الناس اللي يسالوا الجنسية على أساس مواليهم عندهم دي ديكري وعندهم دي سي ان اف وحابين يطلبوا حتى هما لو سيرتيفيكات ناسيوناليتي بار فيلياسيون، كان قطع الناس اللي قاعدين يغلطوا فيهم يوجهوا فيهم المادة 21-14. بون واش يقول هاد المادة هادي تاع 21-14؟ يقول لك لونفون دوفونو ماجور، تسمى واحد يقدر يطلب الجنسية كيما باباه ولا كيما مو bénéficier de dispositions de l'article 21-14 du code civil. يقول لك في حالة وين يكون هو فرونسي بار فيلياسيون. فرونسي بار فيلياسيون تسمى سوا عنده باباه ولا عنده مو ولا عنده جدو ولا عنده نناه، ويستعرف باللي وضر لا ناسيوناليتي فرونسيز بار ديزويتود. لا ديزويتود هذه elle doit être constatée قبل ما تروح ل 21-14. يقول لك la désuétude doit être constatée par un jugement du tribunal. سما مادام العدالة ما قالولكش وضرت الجنسية تاعك وما عندكش ان جوجمون وما عندكش سيرتيفيكا دو نون ابل، vous êtes toujours français et vous avez le droit، عندك حق باش تطعن وتطلب المساعدة القضائية وتوصل القضية تاعك ويمدوا لك الجنسية. ما نقولكش باللي الجنسية يمدوها لكم 100%، يمدوها لكم 80%. بدون هاد الزوج وثائق اللي يقولوا باللي راك وضرت الجنسية ما تقدرش تطلب الجنسية في المادة 21-14. حتى ولو كانت تحب تطلب الجنسية 21-14
وتروح تدفع الملف تاعك القنصلية يقبلوا عليك الدوسيي، ما كان حتى مشكل، مادام رايحين يخلصوا عليك 55 يورو حق الدوسيي تاعك، يروح يقعد يطيش عندهم عام عامين ويبعثوها لك ريفوزي نورمال. نقول لكم واحد الحاجة، لا كان لو مينيستير دو لا جوستيس انت باباك قاوري ولا موك قاورية، vous êtes français par filiation وعندكم حق في الجنسية وما حبوش يمدوه لكم، كيفاش تروح للارتيكل 21-14 راح يدير فيك مزية يعاود يمدها لك بالارتيكل هذا؟ هذه ما تدخلش الراس. نقول لكم حاجة، الارتيكل 21-14 ما عادش حقوق، هذيك مزية من عندهم. عندك زوج حلول، عندك الحل الأول حقوق، دائما تقدر تطاكيهم في العدالة حتى نجيب الحقوق تاعك، وفرنسا راهي تمد الحقوق، بس على تمد الحقوق تمد الحقوق الإنسان اللي يعرف كيفاش يدافع على روحه. سمعت كي فرنسا كي تطاكيها بالقوانين، عندك ان بون افوكا جيب الحقوق تاعك، بس غدوة كي تروح انت تسمح في الحقوق تاعك وتروح تطلب بالجنسية بالمادة 21-14 هذا واش يقول لك؟ يقول لك même si votre dossier remplit toutes les conditions, le ministre de l'Intérieur a un large pouvoir discrétionnaire et peut vous le refuser comme bon lui semble. المعنى تاعها كان يكون الدوسيي تاعك مبني بالبيتون، كي تطلع له الوزير كي تطلع له يحب يمثلك ما يحبش، ما تسلوش. اون فوا كو لو مينيستر دو لانتيريور كي يرفض لك خطره واحده ما تقدرش تطعن، خاطر مشادي راهي داخله في المزيه ماهيش داخله في الحقوق. دونك هاد لارتيكل 21 هذا تيري 14 هذا سي ان بياج. هذا شكون اللي يقدر يستعمل لارتيكل 21-14؟ يقدر يستعملو غير الانسان اللي ساكن في فرنسا، عنده لا ريزيدونس في فرنسا وساكن في فرنسا، ثم يقدر يدومونديها على اساس بابا وامو عندهم لا ناسيوناليتي فرونسيز باش يربح الوقت، ثم يمدوها له. خاطر ماش باش تستفاد بالارتيكل 21-14 فيها دي كونديسيون، بس على لي كونديسيون هادو اللي راهم حاطينهم سي دي كونديسيون واحد personne ne peut remplir ces conditions en Algérie. مادام راك ساكن في الجزائر ما تقدرش تقابل لارتيكل 21-14. اليوم راكم تسمعوا واش راني نقول، كاش ما كاين واحد في الجزائر واحد من الجماعه هادو اللي راهم قاعدين يسمعوا فيا، روحوا نشنشوا، روحوا سقسيوا الناس اللي طلبوا الجنسيه على حساب الماده 21-14، لكان لقيتوا لي فرد واحد اللي دار لا دوموند تاعو منا على يد القنصليه سواء تاع المروك ولا تاع الجزائر ولا تاع تونس وعطاو له الجنسيه. انا راني غلط، هذيك ساعه ما عادش نزيد نهضر في ما عادش نزيد نهضر اون لين ولا ندير دي فيديو وخلاص. دونك يعني هذه انسان يفهمها فاسيلمون. لكان وزاره العداله سي لو مينيستير دو لا جوستيس ما حبوش يمدوا لك سي ان اف، هم ما عطاولكش، قالوا لك راك وضرت الجنسيه تاعك، عندك حق باش تطعن، بصح انت ماكش راح تطعن. جا واحد دبر عليك قال لك ارواح انا عندي الحل، روح لارتيكل 21-14 خمم مليح. لارتيكل 30-3 سي ان دروا باغ فيلياسيون. باغ كونتر كي تروح لارتيكل 21-14 الحقوق تاعك يروح، تسمى راك سمحت في الجنسيه تاعك، راك رجعت جزائري، راك رجعت جزائري ساكن في الجزائر ولا مروكي ساكن في المروك. هذيك الساعه ما عادش يستعرفوا بك، سما راح تولي اترونجي، تروح تدفع لا دوموند تاعك، تطلع عند الوزير هم شاك اني يطلعوا له 20-30 ميل دوموند،
تقريبا 99% كامل يطيشوهم على بوبال، ريفوزي ريفوزي ريفوزي، وما يعطيلكش السبه سلوش. هذه تسمى راهي مزيه من عنده، كي يحب يمدلك يمدلك، كي يحب ما يمدلكش ما يمدلكش. بصح لارتيك 21 14 ثاني فيه بياج كبير، كي يعود انت لو بابا ولا لا مامون يسون فرونسي، تروح انت تسمح في الحقوق تاعك تاع فرونسي بار فيلياسيون، وتروح تدورها الاخر، تروح تطلب الجنسيه على الارتيكل 21-14. اول حاجه واش راح يطلبوا عليك؟ راح يطلبوا عليك لو جوجمون كوم بياس كومبليمونتير، جوجمون تاع العداله باللي راك وضرت الجنسيه تاعك، او يطلبوا عليك لا فان دو نون ريسيفوار. لا فان دو نون ريسيفوار واش المعنى تاعها؟ تروح دير افوكا وتروح تطعن على القرار تاع الكريفي. الدوسيي تاعك يوصل عند الجوج يقراه، يقول لك لا ما عندكش حق باش تشارع. هذه يسموها لا فان دو نون ريسيفوار، ويعطيها لك كتابيا. كي يعطيها لك كتابيا ثم عندك لو جوجمون وعندك لا فان دو نون ريسيفوار. هاد زوج حوايج هادو موجودين كتابيا عندك وفيهم الامضاء تاع الجوج، باش هذيك الساعه تروح للارتيكل 21-14. والارتيكل 21-14 كي تروح انت تطلب الجنسيه وما عندكش هاد الوثائق هادو، هاكي راح توضر الصور، توضر الوقت، وتوضر الحقوق تاعك تاع لا سكون ابل لا ناسيوناليتي بار فيلياسيون. خاطر ماش غدوه كي يطيشولك الدوسيي تاعك تولي انت تخمم او كيفاش بابا فرونسي ما فامي سون فرونسي، كيفاش ما عطاوليش على الارتيكل 21-14. واه نرجع كيما كنت مرة الأولى خير، بصح سي ترو تار. لا كان طبقت الارتيكل هذا 21-14 ما عادش تقدر تولي اون اريير. غدوه تروح تعاود دير سكون ابل، تعاود تطعن من جديد وكلش. من هنا واش راح يرجعوا لك يقولوا لك vous n'avez pas voulu faire appel de la décision du tribunal ou la décision du greffier. تسمى راك قبلت، راك انت اللي قبلت باش توضر الجنسيه تاعك. دركا طلبتها على اساس راح نديروا فيك مزيه، الوزير ما حبش يسيني لك ما تسلوش. هذيك الساعه ما تربحها لا هك لا هك. مالا لو كونساي كو جو بيس فو دوني الحق، يعني فرانشمون يعني انسان كون يكون شويه ذكي. لكان الناس هادو اللي راهم يتبعوا يعني في لا جوريديكسيون فرونسيز، انسان اللي يعرف يقرا. لكن انت معرب وما تعرفش تقرا فرونسي مليح، كاين ناس اللي يتحكموا في اللغه الفرنسويه، موش حتى ما يكون يكريفان بوبليك. روحوا عند الناس اللي فايتين 50 60 70 سنه، اللي كانوا يقريو بكري، لي زونسيان روتريتي تاع لا فونكسيون بوبليك، كانوا جماعه كانوا يقريو في الجامعه بكري. كان يعني كاين وكاين. هاد الناس هادو تقدر تروح عندهم ما فيها حتى عيب. قال اخويا القانون هذا 5 دقائق نروحوا للسيبر، حتى ولو كان تخلصوا معليش، هو درك يجبد لك القانون ويقراه لك. يقرا لك القانون بالفرنسويه، يقول لك اسمع، سوا يجبد لك على الارتيكل 21-14 سوا يجبد لك على الارتيكل 30-3. دونك هاد الشيء هذا راني قلتو ونعاود نقولو، ما تخليوش هاد الناس هادو اللي راهم يتاجروا في المشاكل تاع الناس، هم يهضروا في الزهر. لكن هاد الناس هادو اللي يقولوا باللي لازم تسمح في الجنسيه تاعك وتروح تطلبها على اساس الارتيكل 21-14، لكن كي كنت في الارتيكل 30-3 نحات لك 50% من الحقوق تاعك. خاطر ماش موالي كي سون فرونسي ما يقدروا نورمالمون ما ينحيوها لكش. هذه تاع لا ديزويتود تاع 50 حنا عندنا الناس اللي فاتوا لو ديلي تاع 50. كاين الناس اللي داو الجنسيه 2019 وراكم تسمعوا فيا. الناس هادو اللي راهم داو الجنسيه
في لو ديلي تاع 54 ans 55 ans 56 ans ماذا بيكم اهضروا في لي كومونتير خبروا الناس باللي راكم ديتوا الجنسيه باللي الشيء اللي يحكيو فيه منا ومنا وكل كذب. فوالا دونك هادي يعني نقولها لكم كيفاش عندي مده يعني ما je n'avais vraiment pas le temps enfin d'éditer des vidéos ولا باش نخبر الناس. Mais aujourd'hui j'ai décidé quand même de donner ce genre d'informations. اليوم برك اتصل بيا واحد باعوا له ان فو ديكري سلك على الجماعه 4000 يورو. الانسان هذا يكون من تيزي وزو اكريفان بوبليك يسموه عبد الرحمن. انا ما نعرفوش قالوا لي اسمه عبد الرحمن اكريفان بوبليك قال كيخدم مع ان بيرو ديسكرو في مارسي. بعثوا له ان فو ديكري. الديكري ديجا مع بعثوه لي كي قريتو ما كتبش ديكري كتب ديسير. هادي ديجا ستون فوت دورتوغراف. الفرنسيس ما يديروش لي فوت دورتوغراف. قبل ما يدير لك حاجه في لو جورنال اوفيسيال اي تفوت على 20 واحد واللي يفوت عليهم سي كمل سي ديزاغريجي مخاخ تاع لا لونغ فرونسيز. وين نبان انا نبان طفل صغير بارابور ليهم. ايبا والناس الله غالب عندهم الضعف تاع لا لونغ فرونسيز. دونك هاد الناس هادو اللي شراو هاد الديكري هذا جاب ربي ما داروش لا دوموند دو سي ان اف. راهم اتصلوا بيا انا باش يجيبوا معلومات بعثوا لي الديكري تاعهم راني عطيت لهم معلومات صحاح ودرنا لا ريشيرش وبعثنا نونت. كي بعثنا نونت عاودوا رجعونا بس بعثنا لهم بريه explicite. Bonjour monsieur, je suis ici pour demander l'authentification d'un document. Il se trouve que ce document a été obtenu via les services d'un écrivain public en Algérie qui, comme vous le savez, ne sont pas très fiables. Je vous serais reconnaissant non pas de faire une recherche si ce document existe, mais de me répondre si ce décret est réel ou non. Donc 24 ساعة جاوبوني بعثوا لي قالوا لي الشيفون هذا n'a rien à voir. لي دات مخلطين. لا دوموند داروها en 1968 داروها بلوتو en 2021 ولا ريبونس عاودت رجعت 1968. حتى من الانسان اللي جاي ترافيكي الورقه هذه يزرب خاطر ماش موالفين بالصور ساهله. طلب عليهم قالك تخلصوني 4000 يورو في فرنسا ولا تعطيو لي 75 مليون في الجزائر. وباقي الانسان هذا طالها تاع لا فامي هذا واش ولاو يديروا دركا يروحوا يبرحوا على لي فيلاج يقولوا لهم فوالا انتم فامي وزاد تال فامي وي ما لا راني جبت لكم خبر مليح راني لقيت واحد جدكم عنده الديكري والديكري هذا هو مترافيكي. وكاين الناس اللي يامنوا يتلاحوا في هذا. اليوم الحمد لله جاوبوني قالوا لي نعطي لكم ان اكزومبل هنا بيسك ليميل تاعهم موجود درك on va facilement attendez ouais bon là regardez bon alors attendez voir alors ça correspond à attendez voir voilà excusez-moi une seconde. هنا ها واش كتب لي ce qu'on appelle une personne qui a fait appel à mes services. واش كتبوا لي oui الحمد لله et c'est en partie grâce à vous. Même s'il y a des membres qui lui trouvent toujours des excuses et le défendent en disant كاين ناس اللي راهم داخلين في لاباج فيسبوك تاعو هاد لي سكرو هذا وقاعدين يدافعوا عليه. خاطر ما تنساوش باللي في لي باج فيسبوك كاين مول لاباج وكاين لي راباتور جماعه اللي يجيبوا له الضحيه هما اللي قاعدين يدافعوا عليه. كاش ما يقول له فوالا كاين فلان نجيبه لك بيع له ديكري نقولوا مثلا ب20 ولا 30 مليون ونعطي لي التشيبا تاعي. هادو هما الناس اللي راهم انا هاد الناس هادو فوالا. وقال لك
هاد الناس هادو قالك اون فا با ريسكي دو تو بيرد جوست بور 75 مليون. 75 مليون هادو اللي يدفعوا عليهم يشوفوا فيها زوز دورو، خاطر مش هما في ذاتهم راهم الشاركين هاد لي سكرو. وقالك باسكو عندهم بزاف لي زافير ومنا وكذا وكذا. بون اون تو لي كا واش داروا؟ قالك لهنا كيما قلت لك ابخي بعد ما نعت لهم الجواب تاعك، قالك راحوا عنده وداروا له لا بريسيون وقالوا له انت الورقه هذه منين جبتها؟ ما حبش يجاوبهم. قالوا له لي زيرور دورتوغراف ما عجبوش الحال. ومن بعد ولا قال لهم بطلت، هاي 4000 يورو تاعكم وما تكسروليش راسي. هاكم تي فوالا. اون تو لي كا قال لك هاد الانسان هذا عنده بيرو، قالك في واحد البلاصه يسموها كريم بلقاسم تيزي وزو. هذا نقول لكم باللي سي ان اسكرو. ما قدرتش يعني نجيب التليفون تاعو، ما عنديش، سينو انا واحد من الناس نعيط له. وقال لك عنده خوه عنده ان بيرو مرسي. شكون خوه هذا؟ انسان كيعود يخدم في فرنسا نورمالمون، عنده ان بيرو، عنده ان نيميرو دو ريجيستر دو كوميرس، عنده ان سي في كومبلي. موش بالفم نروح نقول له عندي ان بيرو. فو كومبروني؟ هذه هي. دونك نرجع لكم اليوم باش هي مكتوبه لهنا بالعربيه واضحه. لا ناسيوناليتي فرونسيز بار فافور 1421 هذه راهي مزيه ماهيش حقوق. وقتاش تقدر تستعملها؟ كي تكون لا كونستاتاسيون دو تريبونال بور ايرسيفابيليتي او بيان بار بيرت. فوالا هذه البدايه هذه ان شاء الله. enfin j'espère que غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله درك ندير لكم ce qu'on appelle un petit récapitulatif de tout ce dont nous avons parlé dès le début. دونك كنت راح ندير اون فيديو على الجماعه اللي زادوا في فرنسا وبدروا الجنسيه تاعهم في عام 62. راهي جايه ان شاء الله ديسي 3 4 جور ندير لكم بون مونتاج. ما نحبش ندير يعني حاجه هكا بزاف. جو في فو بريباري اون بون فيديو ان شاء الله ويكون فيها خير. فوالا هذه هي خاوتي، ونقول لكم السلام عليكم. يا تري بيانتو. او revoir.